عزيزك برج الثور، شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 21 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الثور، طبعا اليوم عم بيكون عندك مولود الثور بعض الأخبار، عم تبدأ صباحك في أخبار مهمة جدا ومنتظرة. معقول اليوم هيدي الأخبار تغير من واقعك، تغير من يومك، ففي تغييرات اليوم عم تحصل في جانبك المهني. عم تتوقع اليوم أو متوقع اليوم يكون عندك يوم محظوظ في أمورك المالية. طبعا اليوم عم بتكون صداقات جديدة، هذا الشيء عم بخليك تقابل بعض الاتصالات الهامة. في اشياء جديدة اليوم في حياتك عم تحصل، ممكن في تجديدات في بعض مشاريعك، في بعض خطواتك. بالنسبة لمولود العشرية الأولى عم بيكون عندك اليوم بعض المفاجآت السارة. بإمكانك اليوم أنك تهتم ببعض اللحظات اللي عم بتكون ممكن غير مناسبة. عم بفاجئك اليوم بعض الأشخاص بهدية ممكن كثير إنه تكون متغيرة نوعا ما، لكن بشكل عام في يعني في أحداث إيجابية إلك هذا الوقت. مولود العشرية الأولى اليوم عم بيكون عندك بعض الاتصالات جديدة. بإمكانك اليوم أنك تقرر كيف تتجاوز بعض المحن أو بعض المشكلات. اليوم كن حذر بشأن المخاطر اللي عم تحصل بهيدا اليوم. مولود العشرية الثانية اليوم عم تكون مخاوفك المالية عم تظهر من خلال بعض التوترات. اليوم بالنسبة لك في مبلغ عم تقدر تحصل عليه، هيدا الشيء عم بيخليك تحقق أهدافك المالية لمدى بعيد. أما مولود العشرية الثالث اليوم اللي عنده اتصال خاص بالأشخاص المقربين، فاليوم بالنسبة لك في عائلتك عم بيكون عندك كل شيء إيجابي ممكن يظهر لهيدا الوقت. حتى لو كان حضورك واضح، بإمكانك اليوم أنك تغير بعض الخطوات، تغير بعض الأشياء الجميلة في حياتك. بكل الأحوال اليوم عم تنظر لإنهاء بعض الأحداث اللي عم تمرق معك بشكل عام. طبعا يوم مولود العشرية الثالثة وخصوصا رجال الأعمال عم بيكون عندكم فرصة جيدة لترقية مالية أو لقبض مال أو لاستلام أموال، فاليوم عم تحقق فوائد مالية جيدة من طاقة هيدا النهار. بإمكانك اليوم أنك تهتم أكثر بنمط الحياة المعتمد عليه. هيدا الوقت رح يكون عندك فيه فرصة لتتجنب بعض العلاقات، عم بيكون عندك وقت جذاب. هون عم نحكي اليوم عن خيارات غير قابلة للتطبيق، بنفس الوقت عم بيكون عندك وقت يعني قلق نوعا ما. على الصعيد العاطفي لمولود الثور اليوم عم بيكون عندك وقت لتهتم أكثر بجانبك العاطفي. ما تقلق أبدا من بعض التغييرات اللي عم تحصل في جانبك العاطفي. رقم حظك اليوم الرقم 3، ولون حظك اللون الوردي. بتمنى لك يوم سعيد.